مستمرون وإياكم مشاهدين الكرام، ولنا عودة، كونوا معنا. تلاوة رائعة وإحساس عميق، هذا ما رأته اللجنة في أداء محمد أبي بكر. فهل سيصل محمد إلى المراكز الأولى؟ أداؤه الليلة سيحسم الأمر. محمد أبي بكر من باكستان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. حياكم الله مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم. استمعنا لتلاوة طيبة من المتسابق محمد أبي بكر من باكستان، طيب الله أنفاسكم. وأنتقل مباشرة إلى لجنة التحكيم، فضيلة الشيخ عمر تفضلوا. محمد أبي بكر، كنت ممتازا ومتميزا، فرغم صغر سنك وعجمتك ولكن حروفك رائعة جدا، مخارج الحروف والصفات كانت رائعة جدا، فكنت متميزا، فكنت تقرأ بقراءة